السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المشاهدين في قناتكم سعدية في المطبخ. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. النهاردة هنعمل مع بعض خلطة غريبة. ده بيض، قشر البيض، بس اوعوا تفكروا ان احنا اللي هناكله. لا، مش احنا اللي هناكله، انا هعمله بصراحة للطيور. خلطة جميلة خالص بتخلي الطيور تبيض كتير. انا سمعت عنها الخلطة دي وبصراحة جربتها ولقيتها كويسة، فقلت اعملها كمان معاكم مرة بحيث ان اللي عندها طيور او حاجة تستفاد منها، لانها بصراحة خلطة جميل. واحنا زي ما تعودنا احنا ما بنرميش حاجة، كل حاجة بنستغلها ما شاء الله علينا. فاحنا هنا نستغل قشر البيض. كل ما تعمل لأولادك بيض او حاجة تحوشيه كده شوية. وبعدين لازم يتعقم طبعا. في ناس بتنشفه وتحطه في الشمس لحد ما ينشف خالص، وفي ناس بتحمصه. انا بصراحة من ضمن الناس اللي حمصته، يعني حوشتهم دخلتهم في الفرن، كنت بخبز كده مرة دخلتهم كده يبقى نشفوا، لان اهم حاجة الزلال الابيض ده اللي جوه لو ما نشفش بيجيب امراض للطيور طبعا، لان في مادة السومولينا دي اللي بيقول عليها. لكن كده انا ضمنت ان انا عقمت قشر البيض كله، فكده ايه ان شاء الله تمام معاكم. طيب هنعمل ايه الخلطة؟ انا عندي قشر البيض، هو ده الاساس. ايه اللي هتخلطيه عليه مش مشكلة. المهم قشر البيض تحوشيه تعقميه سواء بالشمس او بالفرن او اي حاجة. بعد كده هتضيفي عليه الملح بتاعنا العادي دواتي. بعد كده شوية علف، شوية ذرة، شوية قمح، شام اصفر، اللي انت عايزاه ده براحتك بقى. الخلطة عيش مدشوش، اي حاجة. فهو الاساس عندنا ايه؟ البيض. فانا هنا هحط البيض في الكبة، وعادي ممكن تدقيه بالهون، يعني في نفس الصينية كده تدقيه هيدق معاك. بس انا عندي الكبة فهستسهل طبعا واحطه فيها وكده، وهنطحنه مع بعض وهنشوف ازاي هيطلع معانا علف معانا للحمام وللطيور وكده. انا هنا حطيت كمية البيض كلها في الكبة. هبتدي اضيف عليها الملح، 5-6 معالق كده ملح عادي، الملح بتاعنا ده اللي بتاع الاكل. لان ده بيزود الكالسيوم عند الحمام وعند الطيور، وخاصة الحمام. انا مجربته بصراحة. كده هنغطي الكبة. بسم الله. عندي هنا الطحن قشر البيض زي ما انتم شايفين. هبتدي الوقت افضيه على العلف. زي ما قلت لك هي الخلطة الأساسية في البيض. كده هقلبه مع بعضيه اهو مع العلف. يبقى هنا المكون بتاعنا البيض بعد ما حمصناه او نشفناه في الشمس علشان طبعا نعقمه. بعد كده عندنا العلف على الملح بتاعنا وخلطناه، وبقت احلى خلطة تحطيها. عايزة تضيفي قمح، عايزة تضيفي ذرة صفرة، اللي انت عايزاه ضيفيه. بس انا بصراحة الحاجات دي لسه عندي فوق، فانا كسلانة اطلع اجيبها. فالمهم ان انا هخلط يعني بعد كده، بس لما اطلع للطيور ان شاء الله. فكده اذا عجبكم الفيديو ما تنسناش في الاشتراك في القناة واللايكات والتعليقات، وان احنا ايه ما بنرميش حاجة. والحمد لله الذي رزقني هذا من غير حول مني ولا قوة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.